السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عايزين بقى يا جماعة نقفل كده الموضوع خالص بتاع صوت الحوت دوت والناس كلها سمعته. والناس كلها بقت خايفة وعايشة في رعب. أنا نفسي والله اليوم اللي سمعت فيه موضوع صوت الحوت ده الأزرق والصوت المهيب قوي، الصوت اللي يقشعر الجسم ده، أنا بصراحة معرفتش أنام اليوم ده، وحاولت إن أنا أبحث وأدور وأتابع أي خبر بخصوص الموضوع ده. لقيت ان البيئة المصرية وضحت حقيقة الاصوات دي كلها. وهقول لكم دلوقتي حقيقة الاصوات ايه. اول حاجة يا جماعة، احنا عارفين ان انتشرت مقاطع فيديوهات كتير جدا عن اصوات مرتفعة جدا. الاصوات دي كل الناس او معظم الناس اكدوا ان هي جاية من الحوت الازرق من جوه البحر المتوسط. وفي ناس بيقولوا سمعوها في اسكندرية، يعني وصلت هنا مصر. وفي ناس بيقولوا سمعوها في ليبيا، وفي الجزائر والمغرب. خلاص، واي حاجة على سواحل او اي دولة على سواحل البحر المتوسط. طيب، اهم حاجة بقى انا عندي في الموضوع ده ان احنا نتكلم عن المصادر العلمية. اكدت مصادر علمية ان الصوت ده اللي تم سماعه في اكتر من مكان في العالم، وفي دول عربية، في ليبيا وفي مصر وفي السعودية، يستحيل تكون الاصوات دي للحوت الازرق. استحالة اهو. لان قالوا كده ان اصواته لا تسمع بسهولة، ويعني وان الصوت ده لحد الان ملوش اي تفسير علمي. ملوش اي تفسير علمي. وهوريكم يا جماعة في الفيديو ده، في اخر الفيديو ده، صوت الحوت الحقيقي خلاص بيبقى عامل ازاي تحت المية. خلي بالكم تحت المية، يعني العلماء حاطين اجهزة تحت المية وبيسمعوا صوت الحوت. والصوت اللي الناس سمعته واللي انتشر. خلاص، ما بقولش ان الصوت ده كله مش صح، في بعضه صح، يعني بعض الصوت ده صح. خلاص، وفعلا موجود، وهوريكم جزء من الصوت ده فعلا. خلاص، وهقول لكم هو الصوت ده يعني ناس فسرته ان هو ايه. آم، طبعا الفيديوهات دي كلها وزارة الصحة قالت عليها مفبركة ومركبة. في ناس كتير جدا جدا استغلوا الفرصة وخدوا الصور دي، اسفه، خدوا الصوت ده، ركبوه على فيديوهات للبحر وفيديوهات لأماكن فيها، يعني جنب بحر أو جنب سواحل أو كده. طبعا الصوت يا جماعة العالي قوي ده اللي سمعتوه ده صوت موجود في فيلم من الأفلام اللي هي عن حرب الفضاء وحرب الكواكب وكده. يعني بمعنى أصح الصوت ده مش نهائيا مش صوت يعني اللي انتوا سمعتوه ده، الصوت العالي قوي ده اللي انتوا سمعتوه. وكمان يا جماعة عايزين نخلي بالنا كويس قوي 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 ان وزارة البيئة المصرية لما قالت وكدبت الكلام ده ما كدبتهوش كده وخلاص اعتباطا، ولكن هي عملت حوارات وتواصلت مع مواطنين كتير جدا عشان يوضحوا الحقيقة. وكل الناس أكدوا إن محدش أبدا سمع الأصوات دي. يعني راحوا اسكندرية سألوا ناس هل سمعتوا أصوات زي دي، ما من ناس انكرت. وفعلا احنا الحاجه دي لو اتسمعت في مصر كان زمان الناس كلها بتتكلم عنها، يعني فاهميني ازاي. فطبعا الفيديوهات دي كلها او معظمها مفبرك ومتركب، واخدين جزء من فيلم عن حرب الفضاء تقريبا وحاطين الصوت ده. ولكن في فعلا صوت حقيقي حصل في اماكن معينة زي كندا، زي بعض الولايات المتحدة الامريكية، وزي المغرب. الاصوات دي يا جماعة بيقولوا ان هي ابواق السماء. طبعا انا حته ابواق السماء دي انا عارفه كل معلوماتي عن البوق ده هو زي كده آلة صوتها عالي جدا جدا جدا. خلاص، كانوا بيستخدموها زمان قبل ما يحاربوا، قبل ما الناس تحارب او يبداوا حرب، كانوا بينفخوا في البوق، والبوق ده معناه بدايه الحرب. فكون ان الصوت ده يكون شبه صوت البوق او شبه صوت الحوت الازرق مش معناه ان ليه تفسير. يعني لحد دلوقتي هم مش لاقيين له تفسير. هم بيسموه ابواق السماء عشان هو صوته عامل زي صوت البوق. فاهمين ازاي؟ تمام. وفي نفس الوقت صوته مقارب لصوت الحوت الازرق بس مش زيه بالظبط. فاهميني ازاي يا جماعه؟ طبعا الفيديوهات دي كلها يا جماعة
يعني حاولوا ان انتوا تشيلوها شوية من دماغكم، لان في ناس بالفعل مرعوبة، ولقيت ناس كتير يعني يعني عايشين في رعب بسبب الموضوع ده، بسبب انه اتنشر واتقال ان دي علامات يوم القيامة، وان ده نذير شؤم، وان هيحصل اعصار جامد جدا هياخد العالم كله، وان طبعا الحوت لما بيسمع حاجة مخيفة جوه قاع البحر فبيعمل الصوت ده. يعني قالوها يا جماعة، حوت هيعمل الصوت يعني حوت واحد هيعمل الصوت البشع ده؟ لا، هو الصوت الحوت صوته عالي وبس، مش كده وبيحتاج أجهزة تحت عشان يتسمع. وهوريكم صوت للحوت وكمان الصوت اللي انتشر، هتلاقوا فرق شاسع جدا. خلاص، حاولوا يا جماعة ما نصدقش اي حاجة زي ما قلت لكم. هو في الصوت ده جاي من السماء، والظاهرة دي حصلت سنة 2008، ويقال ان هي اتكررت سنة 2020 في بعض الاماكن. فما نحاولش يا جماعة ان احنا نصدق اي حاجة، وكده كده حتى لو ده صوت جاي من السماء فممكن تكون ظواهر كونية عادي خالص، نتيجة احتكاك كواكب ببعض، نتيجة اي نيازك، نتيجة اي شوب. فياريت ياريت الناس، يعني الظواهر الكونية دي حاجات يا جماعة احنا فوق مستوى تفكيرنا، يعني الحاجات دي الناس علماء الفضاء هم بس اللي يفهموا فيها. فالظواهر الكونية دي شيء طبيعي جدا. وبلاش بقى ايه الجري ورا حتة علامات يوم القيامة، لا صوت حوت ازرق، لا ابواق سماء. فاهمين ازاي؟ يا ريت يا جماعة لو عجبكم الفيديو تعملوا له لايك، وكمان تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، واهم حاجة تفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الصوت منطقة دريانة. سبحان الله، صوت يسمعوه بالميثة وتوكرة وبنغازي وبيضة. خليفة وحاليا دريانة. استغفر الله، سبحان الله العظيم، اسمع. سبحان الله العظيم. سبحان الله. أو الصوت، أو صوت كلمة لا كلمة يا لا. تاريخ كم اليوم؟ تاريخ اليوم تقريبا 18 أو 19 خميس، فجر. مشينا بالخميس 19. صوت عالي، استغفر الله العظيم. لحظة. لتسمع في هل ليبيا صوت بلعب صوت الحوش، دب الحوش. ردوا انتم مطمنين، بيبي كل من حل ونسكر يسمعوا ليبيا كلها. انا بدخل لتسمع في هل ليبيا صوت بلعب صوت الحوش، دب الحوش. ردوا انتم مطمنين، بيبي كل من حل ونسكر يسمعوا ليبيا كلها. انا بدخل